هو يعني كتب 3 كتب. كتب 3 كتب واسمه محمد تهامي، ومعانا طبعا اليوم واحنا مبسوطين جدا. احنا معانا يعني موهبة لسه شباب وعندها بتقدر تكتب وتعمل. اهلا بيك في روتانا كافيه. انا مبسوط اكتر لان انا معاكم أيوة. الجميل ده. ربنا يخليك. بس ربنا يخليك بنورك حبيبي. بس في سؤال جاي، يعني انا لما شفت اسماء الكتب اللي انت كتبتها فيها شويه يعني شيء غريب، يعني مثلا زي انت الكتاب المجموعه القصصيه اللي انت الفتها اسمها بني ادم مع وقف التنفيذ. جميل. ليش الاسم ده؟ احكي لنا شوي. يعني احكي لنا ايه جوا الكتاب اصلا. هو جوه الكتاب بيتكلم عن قصص شباب في فتره المراهقه. فهم الفتره ديت تملي بيبقى انت عندك احلام كتير وطموحات كتير، وبتصطدم في الفتره ديت بقى بحاجات كتير في حياتك، واللي انت مش بتتمكن ان انت تحقق احلامك. فهي في الفتره ديت يعني، فهي اسمها بني ادم مع وقف التنفيذ. مع وقف التنفيذ. طب انت امتى كتبت الكتاب ده؟ انا ابتديت في الكتاب ده وانا بعد الثانويه العامه، وقعدت كتبته اثناء يعني من الثانويه العامه لحد الكليه. بس هو فكرته يعني اللي هو مش الانسان في الوقت ده مش قادر يبقى بني ادم كامل. تاني حاجه الانسان العربي اساسا مش قادر يكون، هو مش قادر يحس ان هو بني ادم كامل في الواقع. يعني لو كبرنا يعني الموضوع شويه يعني صح، تحس انه الانسان العربي احيانا بيوجد لنفسه شويه نواقص، انه في حاجات تنقصني، تحس انه مش عارف يبقى يعني مش عارف يحس بكامل انسانيته. يعني تحس ان في حاجات محروم منها، في حاجات مش عارف يتمكن يحققها. طب محمد عايز اسالك، يعني انت الكتب اللي انت بتكتبها عشان الشباب ولا كل الاعمار ممكن تقرا الكتاب بتاعك؟ او انت ايه الرساله اللي عايز توجهها في الكتب اللي انت هو كتبتها؟ الكتاب ده في حد ذاته انا بعتبر ان هو كان متوجه للشباب، لاني كتبته في السن ده، وهو اكتر مبيعات عملها كده. اما بعد كده ما ابتديت اكبر شويه، ابتديت اعمل كتب اللي هي كتاب يبقى متوجه لاعمار اكبر. بس هو لو حد من الاجيال السابقه مثلا قرأت الكتاب ده، بيقعد يقول لي ايه ده انتوا بتفكروا كده؟ يعني بيحس ان هو كان عايش في غيبوبه، وفجاه ابتدى يبص وينور في دماغه حاجات عن جيلنا احنا. ان المراهقين بيعيشوا هذه الحياه، واحنا جيل مش جيل مش زي الاجيال السابقه. يعني احنا دلوقتي العالم كله بقى في حاجه صغيره، بقى اللي بيحصل في اي بلد بيأثر فيا بالظبط، كلنا متصلين مع غير بعض، الاجيال السابقه خالص يعني. صحيح. طب ابغاك تقول لي انه انت كتبت كتاب اسمه اشتغل وانت في البيت، هذه عن التنميه البشريه والبرمجه العصبيه اللغويه. انت يعني حدثنا يعني عن التجربه انك انت بتكتب كتاب عن التنميه، وايش قصه انه اشتغل وانت في البيت؟ فكره الكتاب يعني احنا في فترات الدراسه او في فترات اللي انت مثلا مش لاقي شغل، ممكن اللي انت تنمي مهاراتك في الشغل عن طريق اللي انت تشتغل وانت في البيت. يعني اللي انت ازاي تستغل وقت فراغك، كيف غير القراءه اللي احنا متعودين عليها دي، اللي انت ازاي تعمل مشروع صغير، ازاي تبتدي تنمي نفسك، ازاي تنمي نفسك. المواضيع اللي انت الذكاء يعني كان في مثلا موضوعات، مثلا ناس بتشتغل مراجعين لغويين وهم في الشغل، يعني هم في الدراسه مثلا عنده مهاره في اللغه العربيه، ناس بتشتغل مترجمين، ناس بتشتغل في اعمال الديزاين. انا عن نفسي ابتديت اكتب وانا في الدراسه، يعني استغلت مهاراتي ادبيه. انا درست تجاره اساسا، فهو قريب من مجال دراستي. طب محمد ليه بس اخترت ان انت تكتب؟ ليه ما اخترتش ان انت تعمل حاجه ثانيه غير الكتابه توصل بيها الرساله اللي انت عايز توصلها؟ ليه اشمعنى الكتابه؟ ليه حسيت ان انت عايز تكتب؟ يعني في حاجات مش بتختارها، بتحس ان هي جت في حياتك فجاه كده من غير ما انت تختارها. موهبه اكتشفتها في نفسك. يعني انا ما اعرفش انا كتبت ليه، بس انا من وانا صغير وانا حابب اكتب، حابب ان انا الف قصص، حابب. طب ليش ما دخلت صحافه؟ اشمعنى كليه تجاره؟ كليه تجاره لاني كنت عايش في السويس، فما عندناش في السويس غير كليه تجاره. يعني الظروف عائليه اضطريت ان انا ادخل كليه تجاره، مع اني يعني كنت حابب ان انا ادخل اعلام يعني اصلا. تخش اعلام قسم الصحافه عشان انا حابب الاعلام اكتر يعني. طب حكينا، انت كتبت روايه اسمها هيرو بوليس. يعني كيف انت جمعت الانفورميشن عشان تكتب الروايه دي؟ الروايه دي بتتكلم عن السويس في 100 سنه. الروايه دي بقى جمعت المعلومات عن الكتب. اول حاجه كل الكتب والمراجع اللي كتبت عن كده. ثاني حاجه السويس من البلاد اللي هي تعرضت ممكن تجمع فيها تاريخ الوطن العربي، لانها حصلت فيها صراعات الانجليز، ايوه الانتدابات والنكسه 48. كل ده كان في الفتره في السويس، فجمعت الداتا من عن طريق الكتب. ثاني حاجه من حكايات الناس اللي هي تبتدي في حكايات كانت الناس بتتقال لي حكايات اجدادي، انا اهلي كانوا مهاجرين. ايوه فهكذا. يعني بتسمع انت القصص يعني حكايات سمعتها من اجدادي مثلا، وبعدين بتصيغها. يعني بس الانفورميشن الموجوده داخل الروايه دي صحيحه، اغلبها حقيقيه. انت تعرف انه في انا من الناس اللي احب اقرا كتب، اكيد راح اقرا الروايه تبعتك هذه. بس انا يعني مثلا زي كتاب دان براون لانجل اند ديمونز، ولا دافنشي كود، ولا الحقيقه والخديعه والاشياء دي، انا لما بغوص في الكتاب بلاقي كميه معلومات، بوجد انه من الصعوبه انه انا اقدر اصوغ هذه المعلومات مع نفس الحوار اللي انت بتكتبه، نفس القصه.
انت كيف يعني بتقدر تسوي بالانس بين الاثنين؟ هو انا حبيت في روايه هيروبوليس اللي انا اقدم فعلا يعني تاريخ البلد، تاريخ بلد بجانب قصه جميله. يعني القصه لا تقل عن المعلومات، بس في اخر القصه هتلاقي نفسك اللي انت عرفت حاجات كتير قوي عن مصر، وحاجات كتير قوي عن الحروب اللي خاضتها، وحاجات كتير قوي. الموضوع يعني ده موهبه بقى في الاول وفي الاخر. يعني انت ربنا سبحانه وتعالى بيديك اللي انت القدره اللي انت تصيغ معلومات. يعني مثلا حادثه بسيطه، مثلا معلومه تاريخيه استنتجت منها حادث في الروايه. معلومه مثلا ان عرابي ما جت نفى بعد جاء من النفي من 20 سنه لما راح مالطا. جاء على السويس، فالمحافظ كان ضابط في الثوره العربيه وما رضاش يستقبله، كان تلميذه وما رضاش يستقبله، فكان بتمثل له اهانه، واللي يعني اكتئب شويه. وهو خارج بقى الناس البلد كلها استقبلته على القطر، وده كان اكبر احتفال لي. انا لاحظتها بقى دي، خدت منها موقف مثلا في الروايه، ان البطل بتاع الروايه بيقابله وبيقول له ما تزعلش، يعني ان انت ان المحافظ ما قابلكش، فهو بيعيط عرابي. ده موقف دخلت فيه معلومه تاريخيه. انت شيء غيرت في التاريخ انه خليت عرابي يعيط؟ لا، هو قلت دمعه لمعت في عينيه. دمعه مش عيط. هي كتب، هو اساسا مكتوب في التاريخ ان هو اليوم ده الدموع كان اللي بيشوفه بيحس ان هو بيعيط. طب يعني جميل انه صحت المعلومات. فانا صفتها ان هو طبعا بطل الروايه كان شغال في الهيئه، فهو كان في استقباله، يعني من ضمن الناس اللي استقبلوه. فهكذا يعني معلومه تاريخيه ممكن كتير قوي ما حدش يعرفها، لان بالذات كمان عرابي ما رجع كان في الزعامه ساعتها لسعد زغلول، فما كانش حد حاسس مين عرابي ده، وخلاص انتهت الثوره العربيه واتنست ذكره. طب محمد، مين اللي ساندك في انك انت تكتب؟ ومين اللي انتج لك؟ مين اللي طبع لك؟ مين اللي كان واقف دايما انا ساندني اكتر من 200 او 300 شخص. واو. طبعا مفيش حد بينجح لوحده في الدنيا. انت عشان تنجح لازم يبقى وراك مجموعه كبيره، من اول اهلك لاصحابك، مثلا انا كنت شغال في مجله كلمتنا، اللي اشتغلت في مواقع شبابيه كتير، ناس شخصيات قدوه بتساعدك. اكيد هذا الشيء طبعا جاك معنويا صح؟ اكيد. طب انت في لحظات كنت بتحس ان انت مفيش امل ومفيش فايده، وانا ليه بكتب؟ وطالما مهما كتبت مفيش حد سامعك، ومفيش حد، صحابك هم اللي بيدعموك، لا اكتب، لا استمر، هتوصل، هتنجح مع الصبر. يعني ناس كتير قوي ساعدتني، وناس كتير قوي وقفت جنبي. شوف انا اقول لك صراحه، يعني اتكلم معاكم بصراحه يا جماعه، اوكي؟ انا مره فكرت ان انا اكتب كتاب عن البرزنتيشن سكيلز، تمام؟ هو بس قاعد 3 ايام بعد كده جزت يعني مكانك مثلا يعني عايز الروايه مثلا دي 3 سنين من عمري انا شغال فيها، وقاعد اقرا واجمع روايه اللي هي هيروبوليس عشان كانت صعبه جدا بالنسبه لي. يعني قصص اسهل بكتير. فتخيل بقى كل ده لو مفيش مجهود، يعني مفيش يعني حاجات ذهنيه، وفي الاخر برضو لو مردود الكتابه ده، لو صحابك واللي حواليك ما ساعدكش ان انت تتخطى مرحله، يعني انت اول ما تنزل روايه هتفتكر بقى الناس كلها تقراها، لا، يعني الروايه بتنجح بالراحه، واحده واحده، لحد ما النجاح بيزيد. الحمد لله هتتحول مسلسل السنه دي اذاعي، يعني ولقيت ناس فهتتحول مسلسل اذاعي السنه دي على حريتنا. كويس والله. تمام، على حريتنا. على حريتنا. محمد، طيب يعني